قبل اللي انت عاوزه. حاضر. طيب يا بنتي ده هديهم في شنطتي انا، دول اخدهم معايا. حاجات طب ما انا مش عارفه انهم كيف. بص الحاجات محطوطه ازاي اهي. طيب ما هي دي علبه اهي الكبيره بقى، ورينا الكبيره ايه. الكبيره محطوطه ازاي؟ الاطباق الكبيره محطوطه ازاي؟ هي كده ده طبق؟ معرفش دي اطباق ولا ده ايه بصراحه، خفيفة قوي. خفيفة يبقى حاجة بس بقى بحطينها تحمي بيها الجدران. والله مفيش فيها حاجة يعني، لا فيها حاجة. هاتي القطر، هاتي القطر أحسن. يعني شوف فيها إيه فوق التلاجة. انا يعني تنداني ومش شيء مش سامع حاجه خالص والله العظيم. طب ممتاز، طب ممتاز. ده الكبير ما ده عشان اللي هو الغويط. هو ده دول تحطوه في الشنطه كده بس كده. انا ما اعرفش ممكن انا فاكره ان هو واحد واحد شويه شويه مره. يعني انت المره اللي فاتت جبت كميه حاجات وانت مروحه. طيب يا ستي احنا ما كناش بنسافر، احنا بقالنا 20 سنة ما خدناش حاجة قدام، احنا ما كناش بنسافر يا بابا.